اجت لي على العلي الاكبر. شلون اجت بالله؟ اجت لي على العلي الاكبر يا ويلي واجبت عنده، تريد تشوف صاويبه وجرح الظهر تشده، تريد تشوف صاويبه. اجت ام الولد ليلة صاحت وين زينب وين شو وياي تتشيله، عن الشمس خل سكنة تجيب همة سيله، ويا عماته تعال جاي اجعدن هالولد وياي، بالله ويا علي بهداي اجعدنا وخلني احط خدي على خده. حطها والده تريد تخلي خدها على خد ابنها وتصبغ خدها بخد المصبوغ. عماته وخواته الكل صاحن يا علي الاكبر، روح الولد خلصانه ونجعد شلون ما نقدر، يا لا ينتبه خافن وجروحه عليه تسعر، قال الصدق خلنا نايم لا تجعدنا، اخاف ان تنفلت منا الشمس والعطش وجروحه عليه من ينتبه شده، بالله لا تجعدنا. امتي تتصرف بابنها، ماك واحد له حق، ترى الام اولى من غيرها، اولى من العمه ومن الاخت ومن كل واحد. بالله لا تجعدنا او بغد لا نايحة نوحة، لما شاف صاويبه او لما نجلب جروحه، بيظن رجا ويعيش يا لا قوضت روحه، بل كان بيرجا ويعيش هدى من الدهر شاليش، الخاه ويرد للجيش. الولد ما قالها الله يخلي والده وحده، حقها بلا فكر تحكي ام الولد مذهوله، كل ساعة تنشد النسوان هذا ابن عليوله. ايه لان هسه كان يمها ابنها، هسه كان يمها، هسه يجيبوا لها مشتول، مو معقوله هذا ابني لو مو ابني. حقها بلا فكر تحكي ام الولد مذهوله، كل ساعة تنشد النسوان هذا ابني عليوله، وانا اهل الرخم تلدح قطرة ما يجيبوله، وين البيرحم وانا بقطرة ما يلفينا، وليد شربت عينه وانا اما وصد اللي عافية ام الولد جلده، ويلي انا حكت زينب. انظر لهالفقرة وخوش خيال، زينب قامت تحكي ونليله، لابد شايف وحده مفقود ابنها وتلطم من النسوان جني لزمنها، ذني لزمنها النسوان لغرض لا تموت لا تتأذى، وقلب تلزمها مو مثل قلبها، لكن زينب لا قصد. ويلي انا حكت زينب تقلها يا ام علي بسك، اصواب ابن اخوي مكيد ومسني مثل ما مسك، جريبه جريبه القوم يا ليله، جريبه القوم يا ليله، لا لا ينسمع حسك، خل نجري الدمع سكته، هذا يا ام علي الرته، حس ما ينسمع حتى، واخوي حسين ما يسمع وابوي ما يشتف ضده. شنو جوابها؟ تقلها شلون اتجلت يا بنت المرتضى ومن قال زين وبعد بيروح وشاف ابن على هذا الحال، شقول الغير هالواحد عنده ويزلم رجال، كفا لا تلومني ما الولد ما الدهر محني، ويا الولد خلني احط راسه على زندي واحط راسه على زنده، وبعد يا عمته تدرين ما عندي ولد غيره، واحد والفقد مني وظلت خالية الديرة، هم انا ويلومني والله حيرة حيرة، عشان الكربلة لا جيت ولا بيها البناء البيت، راح ابني علي وظليت افكر.